هلا أصدقائي، شلونكم؟ اليوم راح ناخذكم سفرة ويانا للبلدية فليري. تابعوا الفيديو للنهاية. صعدنا الباص حتى نروح للبلدية فليري. شوفوا المنظر الحلو. وهسه وصلنا للمنطقة. احنا هسه بالجسر. هنا بعض العوائل يجيبون أكلهم وياكلون هنا. هذا الخط الأحمر للناس اللي تريد تمشي بيه أو يركضون بيه. هنا تلقون ألعاب رياضة للي يريدون يسوون رياضة. هنا مثل ما دا تشوفون هذا البحر.
هنا مثل الساحة مال التزلج، الأطفال يجون يتزلجون هنا بالسكيتات. وهنا ألعاب للأطفال. وهذا الجسر، شوفوا المنظر منه ايش قد حلو. وهنا انتهى فلوقنا، اتمنى يعجبكم. لا تتأخرون، لايكات، شيرات، سبسكرايبات، كومنتات حلوات. باي بايات.